حبابنا اللي وصاونا كيفاش نطعم لك رابا. هاوليك تبان مليح ولا نشعل الضوء؟ هكذاك. voilà، هاي ليك، toujours نخيروا ال mâle. هاي ال crappa كاينه وين نركبوها هكذا complet، نركبها complet، ندير لها زوج تاع les hameçons هنايا. حبس، وراك راهي تعضني. ندير لها واحد منا وواحد منا، نخرجهم منا زوج يتربطوا هنا ومن بعد نركبهم. وهذه نحيو لها كلش ونقطعوها ونركبوها، يضرب فيها ال marbré ما شاء الله. هاي لكم، نحيو في هذا ومن بعد نقشروها. شش قش قش؟ ها. حنا كركاسه اللي من فوق. نحيو لها الكركاسه هذه ونقطعوا لها هذه شوية لهنا. يكون صغير تروح على بالك. لا لا لا، ما تلقى فيها والو، لا تلقى فيها. نقسموها على زوج، شوف نقسموها على زوج ونزيدو نقسمو هذا على زوج. تبعوا وين كان الطري هذا هنا. هاي هذا ونضرب بها حبه marbré، الله يبارك، تشوفوها من بعد في الفيديو. هاي ومن بعد دخلها، ها دخلها هكذا وعقب. ها لا ال marbré دير له حبه برك، حبه اقسمها على 4، دير له quatre morceaux، ال marbré يكفيه. ولا عاد مستهدف حاجة واحدة اخرى كثر شوية خير. هذه ما تعقبهاش وهذه ما تعقبهاش، دخلوا toujours في عينيه هذا وعاودوا نهبطوا هذا. هاي ليك، ما تربطها لا بال fil magique لا والو، خليها كيما راهي وابعثها، ما تطير ما تخرج. هاي لكم، الله يبارك، حظ موفق حبابنا. هادشي شي قش درتها.